حالتي كيفاش راهي. شوفوا كلش خليته كيما كان. تخيلوا فطرت فقط، ديت للكوزينه، الدار لازم تسيق، الدار لازم تتمسح، عندي قش لازم نطبقه ولازم نرفده، عندي يا ربي وش كما. شوفوا حالة الكوزينة كيفاش راهي، شوفوا الكوزينة كيفاش راهي. ومع هذا زنزونه راهي مريضه، راهي تسقيه. شوفوا حالة الدوش ما نوريها لكمش. هذا ال tapis لازم يتنحى، هذه الارض كاملة لازم تسيق. والله شوفوا الطلاق ماشي مليح. هذا وين بديت شوفوا ال tapis تقيد فيه، شوفوا هذا لازم كامل نغسله. شوفوا يا ربي والله العظيم يا البنات الطلاق ماهوش حل، والله العظيم الطلاق ماهوش حل. لقيت هو دروك راح، راه مكمل حياته، ما على باليش قيس راه، ما على باليش قيس راه يرقد، ما على باليش واش راه داير في حياته. بقيت انا مغبونه مع زوج بناتات، الفطور ما فطرتش كي الناس. عيطت لها قلت لها روح ديهم، قال لي راني خدام، إيه الشركة تاع باباك راك خدام فيها، روح ديهم غير سيمانه. للاسف اسحاق خدام كامل هذا الاسبوع. ينعل بو الغربة كي تكوني فيها وحدك، وينعلبو طلاق، وينعلبو اللي تولد مع راجل راهي حاسه ولا تعرف باللي مش راح تكمل مع حياتها. انا نهار اللي اكتشفت الخيانة تاعو اول مرة في 2016 كي ولدت بنتي الكبيرة، كنت ثم ستوبيت العلاقة. لا انا زدت ولدت وراني حاصله دروك في زوج راهم مرضى. لازم نقي الدار باش نشوف اذا عاودوا ناضوا تقياو، نعاود نعيط للاسعاف يجي يديني للمستشفى، نبات معاهم في السبيطار. ما على باليش واش ندير. عيطت للاسعاف قال لي OK خليهم يرقدوا، اذا عاودوا ناضوا وتقياو نجو ندوهم وانا نروح مع بناتي للسبيطار. لازم لي vite vite نخمل الصاله، vite vite نخمل الكوزينة، نسيق نخمل لهم كابتهم ونقعد قاعدة نقارع. اذا تقياو نتلاقاو في السبيطار، اذا ما تقياوش حتى للصباح. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد. ما قدرتش يا ناس والله العظيم ما قدرت. كاينه حاجة هنا في البلديات في السويد، المراة كي ما تقدرش في الدار هكا وتكون هكا مطلقه ولا معليش، حتى ولا كانت متزوجة ووالده جديد ولا متزوجة وعندها 4 اولاد 5 اولاد، هكا حاسه باللي الضغط عليها بزاف الدار، تتصل بالبلديه يخصوا لها مراة تجيها مرتين في الاسبوع. انت قاعدة ولا تخرجي تشربي كاس قهوة، هي تنقي تلبس دير كلش. ولكن على بالكم هنا في السويد عندنا المشاكل تاع ال social. انا دروك نجيب وحده تعاوني سيمانتين في الاسبوع من البلدية، ما تحسيش كاع شنو هو التقرير اللي ديرة عليا. انا عشي خاسرة بناتي، انا عييت، انا ما طبتش صراحة. هدرت معاه بالقدر، عيطت له هدرت معاه، قال لي انا راني خدام. ما قلت له ديهم عليا غير سيمانه، غير نرتاح في نصوم سيمانه في عقلي. للاسف والله لا العظيم فطوري كيما حطيته والله ما كليت. قسم اسحاق قبل ما يروح للخدمة خمل غير هذوك الطباصه اللي كاينه فيهم الكيسان وحطهم في الكوزينة. لا اله الا الله محمد رسول الله. شوفي راني نعرق من الستة، تخيلوا من 6 تاع العشية راني نجري بين تواليت الدار، ال chambre، الصاله، الكوزينة، نجري نبدل نغسل نرفد نحط بدل نغسل. لا اله الا الله محمد. شوفوا هذا تقيت فيه ما على باليش علاش راه يدير هنا الفوق.